السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا ريب منزلي. بالنسبة للمقادير كنحتاجوا نصف لتر ديال الحليب يكون بارد، ونصف لتر ديال الحليب يكون سخون، وياغورت vanille، sachet ديال ال vanille، 2 معالق ديال السنيده. كناخذوا نصف لتر ديال الحليب بارد، كنضيفوا معاه نصف لتر ديال الحليب سخون، كنزيدو الزا، كنضيفو 2 معالق كبار ديال السنيده، وياغورت بنكهه ال vanille. الان بعد ما مزجنا المكونات كنعمرو الكيسان ديالنا. كنكونو déjà درنا الماء كيغلى باش كنديرو في الكوكوت. بالنسبة للماء كيكون سخون، كنوضعو فيه كيسان ديال الريب ونخليوه لمدة ديال ما بين 7 السوايع حتى 8 السوايع. بالنسبة للماء كيف ما كتلاحظوا كيكون فايت النصف ديال الكاس وكنسدو عليهم. الان كيف ما كتلاحظوا ها هو الرايب وجد. كنتمنى تجربوه بالصحة والعافية.